كيلقاو فلوس ملي دابا كيوصلوا 27 عام، شي تلقاه ما خدامش ولا يلاه خدم ولا شي حاجه، ما عندوش كاع فلوس بزاف زعما. ودابا حيت المتطلبات ديال الانثى خصها بزاف الفلوس، الدار وداك الشيء، عليها كاين هذا السبب. الانثى تكون عندها شوية الفلوس، حيت راه فهمتي، كلشي خصو يكون عنده فلوس باش داك الشيء يتقادو. اكثرية ديال الدراري ما بقاوش كيتيقوا في العيالات، فهمتي، واكثريه كيبغيو يديروا مستقبلهم، فهمتيني، باش تجي المراة تعيش في، كيقولوا، تعيش مرتاحه. البنات اللي كيبغيو حتى يقراو ويخدموا ويديروا دارهم وطوموبيله والفلوس عاد يتزوجوا، وفي الاخر كتلقى راسها راه كبرات وشرفات. ما بقاوش بنات بمن تزوج، ما بقاوش بنات دارهم. صعيبه، المسؤولية عليهم، قاصح الوقت شوية وما كاينش الخدمه، ما كاينش هذه. ما البنات راهم موجودين، الدراري موجودين. الاحوال المادية اللي عندها دور كبير في هذه القضية ديال الزواج. هادشي اللي كاين. ما الزواج راه اللي هرب للزواج هرب للطاعه. كاينه ازمة في زعما ما يمكنش انسان الا ما خدمش باش غادي يكون اسره ديالو، خص تكون المادة. الزمان قاسح، الله يكون في العون لكل واحد. زمان ما كانش هادشي اللي كان دابا. شنو اللي كاين دابا؟ دابا تبدلات الوقت، الدراري ديال اليوم خصهم يعيشوا في المستوى، وهذيك الوقت الدنيا هانيه، بنادم تيولد ويتلاقى الدنيا هانيه، كيقرا كيما قرا، كيلبس كيما لبس. كاين اللي بغى يتزوج ما لقيش السكنة فين يسكن، خاصو يستاقر، خاصو السكنه، خاصو كريه لكو السكنة هي الزواج يقبر الحياه. امكانيات ما كايناش، يعني كتجيهم مسؤولية صعيبة ولا هذا، على حسب الامكانيات ديال الواحد. كاينين البنات ولكن الوقت صعيبه، يعني ما يقدرش يجري راسو في ديك، يعني غادي، يعني داكشي اللي كيحلم به ما غاديش، ما هذاك باقي ما وصلش ليه، يعني تيحاول حتى يوصل ليه مع الطر وديك الساعة يكون خير.